السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ دايرين لاباس عليكم؟ جمعة مباركة، جمعة مباركة، مبروك العواشر. المهم يا الخوت، عرفتوا اش وقع ليا؟ مشيت تكريسيت، كنت غادا مع ما بيا، غادا مع بيا زعما كنت مشيت ديت شي سخره وقلت زعما بلا ما ناخذ طاكسي غنسرح رجليا شوية. غادا ما عليا ما بيا، غادا ما عليا ما بيا، شادة التليفون وغادا كنغني وغادا كنصور وغادا كنصور وغادا وكنغني مع راسي وشاده التليفون وكنصور وغادا غادا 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 كنشم في الهواء وداك الجو جاني زوين. وغادا هنايا انا غادا كنصور، داك الجو جاني زوين. وكاين الطاكسيات ما بغيتش نركب، قلت زعما نسرح رجليا شوية انايا عالدار، خلينا لما نخرج نسرح رجليا شوية بلا ما نركب في الطاكسي. ايوا بقيت غادا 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 ما عليا ما بيا، غادا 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 غادا. ايوا انا ندخل فواحد مع زيت، بقيت غادا عجبني الجو، عجبني طلقه رجليا وعجبني المشي وداك الجو بارد وكان الجرده وداك الشيء. ايوا هي هذيك حتى كنلقى راسي دخلت في واحد البلاصة، من هنا كاينه الغابة ومن هنايا كاين غير الشركات، ولكن الحيط داير عليهم ما كاين حتى شي واحد، وكاينه واحد الجرده القدام، وديك الجرده القدام. ايوا انايا غادا وما يبانوا لي واحد الثلاثة، بحال ضربتيني بتصرفيقه، بحال كنت ناعسه وفقت. غادا تيبانوا لي واحد ثلاثة جايين، وشفت ورايا وشفت قدامي وشفت جنبي وشفت في اليسار، ما لقيت حتى واحد. بغيت غير يكونوا الناس دايزين زعما نمشي حداهم ولا شي حاجة، والو والو والو. ديك المنطقة كتصفر. ديك الساعة يلاه فت واحد الشركة ديال الطوموبيلات كتبيع الطوموبيلات، وكان ال sécurité واقف مسكين تيتسنى ال sécurité الاخر اللي يجي يبلاصيه. وديك الساعة قولي كانت ديك 9 الليل وخاويه الدنيا تمايا. انا حيت دابا كنت في بلاصة عامرة، كنت غاده في بلاصة عامرة، هاد الشارع هذا راه عامر واخا هكاك فيه الطوموبيلات غاديين جايين. هذيك البلاصة القدام اللي وصلت ليها هذيك خاوي ما فيهاش الناس. عرفتي حتى كيبانوا لي ديك الثلاثة جايين، الدنيا خاوية ما كاينش فين غنتخبى ولا فين نهرب. جايين ثلاثة ديال الدراري وهازين دوك الميكات في يديهم وجالسين تيشموا، كيخشيو الميكات في نيفهم تيشموا. صافي انا مني بانوا ليا تيشموا عرفتي صافي قلت ناري. وهما قشعوني، بغاو واحد بغا يتم جاي، شافني واحد قشعني غادا نهرب. انا شفتهم وانا نهرب، رجعت كنجري منين جيت كنجري نجري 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 نجري. هو فحال بغا حتى هو يجري ورايا، ولكن بانوا ليه الطوموبيلات في الشانطي، خاف لو وقفوا الطوموبيلات ويشدوه الناس، وقفوا من الطوموبيلات ويشدوه. عرفتو بقى فحال بغا يجري ورايا، هو خاف من الطوموبيلات. وانا غادي تنجري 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 تنجري، رجعت وكيبان لي داك الدري ال sécurité في شركة الطوموبيلات واقف كيتسنى صاحبو. وانا نقول ليه خويا، قلت ليه واحد ثلاثة ورايا، ويقول لي جي. مشيت كنجري عندو، ما وصلت لعندو حتى ما عرفت شنو قال لي. قال لي هما كاينين. قال لي قلت ليه ناري، قلت ليه راه بغاو، راه شافوني هربت ليهم بقاو كيشوفوا فيا. قلت ليه راه دخلت معاهم فواحد البلاصة خاوية، تلاقاو معايا فواحد البلاصة خاوية. قلت ليه ما عنديش، ما كاينش اللي يفكني. هي هذيك هويا تمو جايين، وقفت حداه تمو جايين. هو يقول لي شوية ويقول لي عرفتي اش غديري اختي؟ قال لي راه نحل لك الباب ديال الشركة ودخلي تخباي، وسد عليا بالساروت، حيت واخا واقفة حداه غيتمو جايين ليه غيغلبوه. صافي هذاك مسكين دخلني لداخل الشركة ديال الطوموبيلات وسد عليا بالساروت وبقى هو برا. صافي دازو ما لقاونيش، خلاو حتى فات وعاد خرجت. من خرجت زاد معايا مسكين حتى الطريق، حتى قربت نشد الطاكسي للشارع، الدنيا فين كاينه عامرة، عاد هو يتفارق معايا. عرفتو ربي حفظني، ربي حفظني من هذوك الثلاثة، ربي حفظني. انا فاش شفتهم عندهم الميكات كيشموا، ما كاين حتى واحد. قلت ناري هادو كيشموا صافي، ما عاقلينش على راسهم، اي حاجة يديرها لك ما يعقلش على راسو. فكني مسكين هذاك الدري هو براسو خاف منهم، حيت ما يتمو جيليش غيدير هو الثلاثه وما عاقلينش جالسين على الشمان. ايوا ربي حفظني ديك الليلة ورضات ميمتي ورضات الوالدين وربي سبحانه نجاني منهم. زعما اش نقول لكم، حضيوا راسكم، ما تمشيوش شي بلاصة خاوية، الطريق فيها خاوية نهائيا، ما تمشيش شي بلاصة تكون الدنيا خاويه، واخا تقولي غنسرح رجليا.